d'entrée. Bon اليوم دخلت بقي هذاك parce que il a raté deux entraînements الاخر تاع نقاش مع مرباح وناتاج، donc j'ai donné l'occasion هاد le jeune راهي تبروغريسا، pourquoi pas باش on crée la concurrence بين اللعبة تاعنا وباش يجيبوا لنا هذيك l'efficacité devant. هذو لعبوا نقاش. نقاش لعب دخل. لا، جاب. شفتها. واه دخل. زيد. لا c'est normalement تاع ال joueur. normalement ما قالش ما لا اليوم شوف ما وقع تحسن. par rapport الماتش تاع الترجي ما le niveau de jeu، l'engagement اللي كان ما قدرتش نقارن تاع الفريق، ما قدرتش. كاين هذا يخليك تحس باللي y a l'optimisme قبل ال championnat ولا يخليك تحس باللي y a beaucoup travail؟ لا، y a beaucoup travail، sincèrement قبل هذا الماتش انا من الماتش من les deux matchs كي كنا زعما كي كان les confrères تاعكم كانوا معنا تماك، مازلنا خدمة كبيرة وعلى بالك l'équipe راه عاد ترومودا، عاد راه جديدة 60%، يليق les automatismes، la cohésion بعضهم بعض، يليق لنا beaucoup de matchs. Donc il faut non seulement être patient ويليق لنا l'efficacité ويليق لنا résultat. Donc ان شاء الله نكونوا في الموعد مع ال début تاع ال championnat. شيخ، في بعض المناصب نظنوا بلي التشكيلة الاساسية بدات تبان. في الدفاع نشوفوا شوية في الدفاع، شوية في الوسط ميدان، هجوم. كاين concurrence في الدفاع ولا في l'axe ولا كيفاه؟ الدفاع في الخطوط اربعه، زعما arrière droit، arrière gauche، même في l'axe وفي الهجومي نشوف بلي كاينه concurrence، كاينه بين سموه بين كيما نقولوا سعيدي وبوزامه ولا بين même هذاك le jeune، بصح ما نعرفش parce que راه عندها mariage وكلشي، هادشي ما فيناش دروك. راه ما بلاصة ال mariage. لا، قلت انا ما اختاريتش moment كي كملت ال championnat دير ال mariage ماشي مع ال début. Bon قال لك لي ما كانش. Bon راه كاين هذاك le jeune، كان هذاك le jeune. جيني problème تاع les جدا. كاين هذاك جدان، هذاك عادل، on essaie de نعطوه شوية كموه، même دخل contre الترجي دار une bonne rentrée ثاني، et pourquoi pas il faut donner l'occasion à هادو les jeunes لا جابونا un plus، pourquoi pas لا لا. هذه مازال ما ضبطتش التشكيلة على حسابك. مازال actuellement مازال. L'objectif premier c'est de faire comprendre، فوت faire comprendre aux supporters بلي يصبروا على هاد l'équipe. إيه parce que هما لا هما justement راك طحت فيها direct. Déjà كي تشوف بلي l'équipe 10 جدد، ها بالك كيما العام اللي فات كانوا 12 جدد ثاني، يليق هذيك ماشي غير les automatismes، يليق ثاني la camaraderie، الصحبه، الاخوة تاع ال groupe، هذه c'est important في ال football، donc ça compte beaucoup وهذه هي. Voilà، donc il faut être patient مع l'équipe تاعهم parce que ما كانش d'autres moyens، يليق تكونوا patients ويليق يعاونوا الفريق تاعهم parce que هذا il revient للشعب، نبغونا نكرهوا هذا الفريق تاع ماشي il revient للشعب. Donc il faut نعاونوا وحنا بشوية شوية نخدموا و l'équipe elle progresse شوية شوية تبروغريسي. شي 16 غادي 16 ما يندارش 16 على البرنامج تاعك. بالك ما تعرفيش، fort possible يكون كاين parce que بالك كاين changement، ها jusqu'à maintenant ما عندنا officiel، mais ماذا بيا كي يكون هذاك اللي تسموه هذاك ال stage باش واحد قعدنا سيمانه على ال championnat باش toujours نقعدوا حاجة compétitive، حاجة bien en groupe، نخدموا en groupe. شيخ. Oui خويا. Apparemment كان سوء تفاهم بينك وبين ناطر. ما ايوا. ايوا. في نهاية فهمي تخرج كاع من الموضوع، هي كملها. لا موضوع زعما، est-ce que كاين un conseil discipline، est-ce que Bon, la tête, pour moi, il a raté deux entraînements, 26 et 27. J'ai demandé l'autorisation باش يونتريني، c'est vrai que c'est un règlement intérieur. J'ai demandé منهم الثلاثة باش تكون كاينه une autorisation من عند ال président، من عند الاداره، باغ ما جابوهاش، donc automatiquement خليتهم يترينو en solo بلا ما يجيبوها. كاين une certaine discipline في l'équipe، هذا club professionnel، هذه شركه، الشعب راه يقرا le rendement تاع هاد l'équipe، donc il faut pas نخرجوا على النطاق على la discipline تاع c'est de mode club. Le club راه مد عام كاع خاص 4 mois، 4 mois، ce que fait il est professionnel، il est. يليق يكون présent في les entraînements تاعها. déjà دخلنا من regroupement، ما كانش un travail spécifique ولا تريني معاك سموه. certes مديت وحدين يسكنوا بعيد 900 كيلومتر على وهران، عطيتهم هذيك 3 jours تاع 4 jours، d'accord، بصح واحد 3 heures على وهران. donc المولودية هي خاسره، وهذه ما ويكم خارجين من préparation، donc نقعدوا toujours normalement في هذاك ال rythme تاعنا، في هذاك الخدمة تاعنا، ما يليقش. هذه هي ça malheureusement يصبر هنايا. درت هضرت مع ال président ومن بعد présenter le rapport، والادارة هي تحكم. هذه. بارك الله شيخ. البرنامج السيمانات toujours هنا في زابان؟ ال programme عندنا ان شاء الله غدوه repos، samedi deux fois، dimanche deux fois، lundi un match، mardi deux fois، mercredi deux fois، سيمانه deux fois، و jeudi match، و vendredi repos. هاد la semaine من deux تال 7. الصباح ماشي هنا في زابان ما كاينش؟ لا، كاين صلاة. كاين. صباح صلاة.